غادي نتكلموا على الكاتب اللي ما كتبش لينا غير قصة، ولكن كتب لينا جرح، كتب لينا إحساس، كتب داك الصوت الداخلي اللي كيهمس لينا في ليالي الصمت. فرانس كافكا، الكاتب اللي تزاد عام 1883 في مدينة براغ وعاش حياة قصيرة نسبيا، ولكن الأثر ديالو مازال طويل. تابعنا بحال شي ظل ثقيل ديما معنا، ظل كيخلينا نفكروا ونتسائلوا واش بصح حنا عايشين الحياة ديالنا ولا غير كنمشيو مع التيار وكنلبسوا الأدوار اللي ديجا مفروضة علينا. كافكا ما كانش بطل، ما كانش ثوري، ما كانش كيغوت في الشوارع وفي الدروب، ولكن كان كيغوت في الوراق وفي الكتوبة. عاش وسط عائلة فيها سلطة قوية ديال الأب، وكان كيحس براسو صغير ضعيف وما مسموعش. العلاقة ديالو مع باه كانت معقدة بزاف، لدرجة كتب رسالة طويلة كيعبر فيها على الخوف اللي كان مسببو ليه. تخيل الإنسان كيكبر هو حاس بلي وجوده خصو يكون مبرر، خصو يبرر علاش هو موجود أصلا، وهذا الإحساس ما بقاش غير في حياته الشخصية ولا غير ذكرى ولا غير مرحلة ودازت، ولكن تسلل لكاع الكتابات ديالو، ولا باين في الشخصيات اللي كيخلق، شخصيات ديما حاسة بالذنب بلا ما تعرف علاش، خايفة من شي سلطة ما مفهوماش، وكأن شي حاجة كبر منها ديما كتحاسبها. كل قصة كتبها كافكا كان فيها جزء من داك الطفل اللي كبر هو حاس بلي ما كافيش، بلي مازال خصو يعطي كتر، داك الطفل اللي كان محتاج غير يسمع شي واحد يقول ليه راك انت مزيان كيف ما انت، ولكن جامي سمعها. هادشي علاش كتابته ما كانتش غير خيال، كانت مشاعر حقيقية صادقة متخفية في شخصيات وأحداث، ولكن الأصل ديالها كان إحساس عاشه هو من الداخل. كافكا خدم في شركة التأمين، وظيفة روتينية، الأوراق وقوانين ونظام صارم. من هنا تولد عنده داك الإحساس بالبيروقراطية القاتلة، بالنظام اللي كيدير من الإنسان رقم. كان كيكتب بالليل في صمت، وكأن الكتابة كانت هي الطريقة الوحيدة باش يتنفس. ومات عن عمر يناهز 40 سنة عام 1924 بمرض السل. مات وهو ما عارفش باللي العالم غادي يعتبره من أعظم كتاب القرن العشرين. من بين الأعمال ديالو The Metamorphosis أو المسخ، اللي عبارة عن قصة اللي ما محتاجاش بزاف ديال الأفكار باش تأثر فيك، ولكن غير فكرة واحدة كانت كافية باش تخلي القارئ يفقد التوازن ديالو. القصة كتبدا بجملة مؤثرة: غريغور سامسا شاب بسيط خدام كيصرف على عائلته، كيفيق في الصباح وكيلقى راسو متحول لحشرة كبيرة، ما كاين لا تفسير لا سحر لا سبب، فقط واقع صادم. كافكا بغا يقول لنا بلي الحياة ما كتشرحش غير كتوقع. السؤال ماشي علاش تحول لحشرة، ولكن واش كان فعلا إنسان قبل ما يتحول. غريغور ما كانش غير موظف كيمشي ويجي، بل العمود الفقري اللي واقف عليه الدار كاملة. كان كيخرج مع الفجر وكيرجع حتى الليل مرهق تماما، عينيه طافين وخاكك عمرو تشكى. الخدمة ديالو كان كيكرهها كره شديد، ولكن كان باقي مستمر فيها، حيت عارف بلي الوالد ديالو عليه كريديات وما قادرش يخدم، وامو مريضة كتحتاج الدواء والراحة، واختو الصغيرة عندها حلم تقرا الموسيقى وتعزف في المعهد. هو كان كيحمل هاد الأحلام كاملة فوق كتافو، ما كانش عنده وقت يجلس مع راسو ولا يخرج مع صحابه ولا يعيش قصة حب ولا حتى يفكر شنو بغا هو. كل نهار كان كيعيشو بنفس الجملة في بالو: خصني نخلص كريديات، خصني نصرف على الدار، خصني نوقف مع العائلة. ومع الوقت ما بقاش حياته ديالو، ولات مشروع إنقاذ مستمر للعائلة وللناس الآخرين. فهنا كيبان لينا غريغور قبل ما يتحول لجسد والحشرة كانت روحو ديجا تبدلات. كان ولا آلة كتخدم، كتجيب الفلوس وكتصرف وساكتة،
إنسان نسى احتياجاته، نسى أحلامه، ولا عايش غير باش الآخرين يعيشوا. هذا هو المسخ الحقيقي. ملي كتضحي بحياتك وبنفسك حتى كتولي مبقاتش عارفة شكون هي. الغريب في الأمر هو منين ولا حشرة، أول حاجة فكر فيها ما كانتش شنو وقع ليا، ولكن غادي نتأخر على الخدمة. تخيلوا إنسان تبدل الشكل ديالو كامل، حياته تقلبات في ثواني، ومع ذلك عقله باقي مربوط بالساعة، بالمدير وبالطوبيس اللي غادي يمشي عليه. هاد اللحظة كتورينا شحال النظام كان متحكم فيه، شحال فكرة الواجب والإنتاج كانت مسيطرة على روحه. حتى وهو مسخ باقي كيفكر في المردودية، في المسؤولية وفي الكريديات اللي خصو يخلص، وكأن قيمته ما كانتش في كونه إنسان، ولكن في كونه كمصدر دخل. والأصعب من هادشي كامل هو ردة فعل العائلة. في الأول خافوا عليه، ولكن منين ما بقى قادر يخدم تبدلات المعاملة، ولا عبء، ولات الغرفة ديالو فحال السجن، ولات العائلة كتخجل منه وكتسد عليه الباب. من بعد بداو كيتمناو غير وقتاش يمشي ويموت ويرتاحوا منه. هنا كافكا كيعري حقيقة مؤلمة. المجتمع وحتى العائلة للأسف بعض المرات أو في الغالب كيحبوا الإنسان بشرط يكون نافع، بشرط يكون منتج، بشرط يكون مطابق للصورة اللي بغاوها ليه. دابا خلينا نديرو واحد الوقفة صادقة مع راسنا. شحال من غريغور سام ساكنين في المغرب عايشين معانا، ماشي كحشرات ولكن كأرواح مرهقة محبوسة في دوامة اللي ما اختاروهاش. شباب قراو، صاروا الليالي مع الكتب، صدقوا داك الوعد اللي ترباو عليه. قرا مزيان باش تنجح، قرا باش ترتاح، قرا باش تولي همة وشان. كيشد الإجازة وكيدير الماستر ويمكن حتى الدكتوراه، ولكن منين سالات الرحلة قلبه مسدود. طلبات وسيفيات كترفض، مباريات كتأجل، فرص كتدوس قدام عينيه وما كتوصلوش. وداك الصوت اللي كان كيقول ليه غادي تنجح تبدل لصوت آخر كيسول فين هي النتيجة. من هنا كيبدا الإحساس بالذنب، إحساس باللي المشكل فيه هو، باللي يمكن ما كانش كافي. وداك الحلم اللي كان كيضوي في الداخل ديالو كيبدا يطفى شوية بشوية. وكاين حتى داك الشاب اللي خدام في خدمة ما كيبغيهاش، كيوقف قدام باب الشركة كل صباح وما راضيش يدخل، ولكن كيدخل ماشي حيت باغي، ولكن حيت خاصو يخلص الكرا، خاصو يجيب مصروف، خاصو يوقف مع الدار. كيقول مع راسو غير دابا، من بعد غادي تبدل الامور ونعيش حياتي. ولكن من بعد كتولي كلمة بعيدة كتجري قدامه وهو تابعها. ومع الوقت كيولي كيحس براسو غير وسيلة، غير بطاقة بنكية متنقلة. المسؤولية غدا جاية، والأحلام ديالو والرغبات ديما مأجلين بلا تاريخ. وإلا تعثر في شي مرحلة ولا قدر الله مرض وفقد الخدمة ديالو، فرمشة عين كتبدل النظرة والمعاملة، وكيبدا السؤال المؤلم: شنو درتي بحياتك؟ المسخ ماشي حشرة كبيرة عندها بزاف د الرجلين وبزاف د الجنحين. المسخ هو داك الإحساس اللي كيجي ملي كتولي ما متصالحش مع راسك، ملي كتولي كتلبس شخصية ماشي ديالك غير باش ترضي الناس، ملي كتضحك وانت كتألم، ملي كتقول بخير وانت غارق في الهموم والمشاكل. في المجتمع المغربي القيمة ديال الإنسان كتقاس غير بالحالة الاجتماعية، واش تزوجتي، واش خدمتي، واش شريتي دار، واش عندك طوموبيل. إلا ما وصلتيش لهاد المعايير كتحس براسك ناقص، وكأن الإنسانية ديالك ما كافياش. غريغور في القصة كان باقي كيحس براسو إنسان من الداخل، كان باقي كيبغي الموسيقى، وباقي كيحلم يساعد اختو تحقق الحلم ديالها. ولكن حتى واحد ما بقى كيشوف فيه هاد الجانب، كيشوفو فقط الحشرة. حنا يمكن ما نتحولوش الحشرات، ولكن بعض المرات كنسمحوا للظروف تحولنا لأشخاص ما عرفناش راسنا فيهم. كنخليو الإحباط ياكل الأحلام ديالنا، وكنقولوا هذه هي الحياة.
ولكن يمكن الحياة خاصها شوية ديال الشجاعة باش نقولوا لا، أنا أكثر من مجرد وظيفة، أكثر من مجرد رقم، أكثر من مجرد توقعات. فالإنسان خصو يتحب ويتقبل ذاته، ماشي غير لفايدته. خاص المجتمع يتعلم يشوف القيمة حتى في العجز، حتى في التعثر، حتى في الفشل، حيث المجتمع اللي كيحتضن أضعف أفراده هو فعلا المجتمع القوي، المجتمع اللي كيرد البال الإنسان قبل الدور ديالو، للقلب قبل الإنتاج، وللقيمة الإنسانية قبل كل المعايير اللي فرضها المجتمع. حيث الإنسان ماشي آلة كتخدم، الإنسان روح كتحتاج تفهم، كتحتاج تقدير، وكتحتاج غير شي واحد يشوفها كيف ما هي. هذا مكان.